صباح الخير، صباح النور. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة واحوالكم طيبه، وصباح النور وصباح الهنا وصباح الرزق وصباح السعادة يا رب. كلشينا كيكونوا عندنا في الدار الكتب ديال الوليدات ولا les livres ولا les séries اللي تيكونوا كملوهم، وما فيها باس الا جبناهم وحطيناهم ولا ما بقاوش كيقراوهم او ما بقاوش محتاجينهم، رغم انك ضروري تتكون عندنا واحد الخزانه، واحد le coin ديال la lecture في الدار، وهذه كترجع للثقافة او التربية او السلوك. المهم، في هاد المدينة ديالي وبزاف ديال المدن في هاد ال département داروا هادوك les niches اللي دايرين فيه "Je dépose ici le livre، j'emprunte، je lis، je rapporte". معناه ايه؟ انني كنحط الكتاب هنا وكيمكن لي ناخذ واحد الكتاب حتى انا نديه للدار نقراه ونعاود نردو. donc انا بزاف ديال الكتب عندي في الدار ديال البنيات وديالي، جبتهم حطيتهم هاد الصباح وخديت معايا شي حاجة عجبتني انا شخصيا، لان البنات ما كاينينش معايا. بالنسبة ليا هاد المبادرة اللي دار le département de Val-de-Marne او بزاف ديال les départements، هي ماشي كتعني فقط انك تجيب كتاب تحطو او تاخذ كتاب تديه للدار، هو كمان واحد الرسالة لاستغلال الوقت ونرجعوا شوية للمطالعه، لان مع كامل الاسف ولينا كنعتمدوا على ال portable بزاف، que ce soit الا كان نحتاجوا شي معلومة كنرجعوا لجوجل، بغينا نديروا واحد l'opération او واحد العملية حسابيه كنرجعوا لل portable. ما بقاش الذهن ديالنا كيشتغل، صراحة ما بقاش الذهن ديالنا كيشتغل، ولا le cerveau ديالنا فعلا feignant شويه، لان ولينا كنعتمدوا على ال portable بزاف. كاينه حتى واحد الحاجة اللي ما وليناش كنديروها، كانت تكون عندنا اجنده مقيدين فيها الارقام ديال التليفونات. دابا الاغلبيه، يعني انا وحده منهم، كان حصل لي مشكل في ال portable اللي انا دايرة عليه القناه، لاني عندي portable الشغل وال portable ديال القناه، وكنت مسجله فيه اغلبية ديال الارقام، وكان خسر ليا وخدا وقت وبديت كنقلب على دوك الارقام كيفاش غادي ندير ليهم. هما كانوا في la carte mémoire ديال التليفون. donc قررت نشري l'agenda ونقيد فيها باش كنرجعوا شوية اللور او l'ancienne école. هذه راه حاجة زوينه. كنا كنصيفطوا les cartes postales، ما بقيناش كنصيفطوا les cartes postales. دابا ولينا كنعزيو par téléphone. اللي عنده شي anniversaire كنقول له joyeux anniversaire par téléphone، في الانستغرام ولا الفيسبوك ولا اليوتيوب، كنصيفطوا la tarte او ال gâteau. donc بحال ما بقاش le contact physique بيننا وبين العائلة او ال contact physique بيننا وبين الاصدقاء او حتى داك ال contact الانساني، ديك العلاقة الانسانيه. هذا التليفون خرج علينا. donc كنتمنى نرجعوا شويه، ملي يكون شي واحد عنده عيد ميلاد من الناس المقربين لينا نمشيو نحضروا ديك المناسبه، ملي كيكون العزاء ضروري نمشيو، لهلا يرزي حتى شي واحد في حبابو. ملي كتكون شي مناسبة نرجعوا les cartes postales شويه. انا هذا رايي وكل واحد كيبقى حر في رايه وفي شخصيته. donc حبيت نوريكم هذه اللي فيها، هانتوما كتشوفوا فيها الكتب هنا، les livres، بعض المرات تلقاو حتى les encyclopédies، ودايرين على هذا الشكل ديال بحال niche ديال l'oiseau، وقدامكم هذا المنظر الزوين اللي حبيت نصبح عليكم منه. هذه واحد la route principale اللي كتجمع بين Chennevières-sur-Marne و Ormesson-sur-Marne. كاينه واحد الحاجة هنا اللي بغيت نوريها لكم، ال panneau اللي قدامي. هنا كاينين جوج المدن اللي كيفرقهم chantier واحد او اللي كتفرقهم طريق وحده. بحال دابا انا هاد البلاصة اللي كاينه فيها هادي Ormesson، الجهة اللي قدامي Chennevières. donc جوج المدن مقابلين مع بعض، وهذه واحد الحاجة اللي كنلقاوها شوية غريبه، ما كنقدروش نستوعبوها، ان l'agence immobilière اللي قدامي هذيك مدينة Chennevières، وهاد البلاصة اللي انا واقفة فيها سميتها Ormesson-sur-Marne. حبيت نصبح لكم ويا ربي تكون هاد la vidéo تستافدوا منها. حبيت نشكر الناس القديمة دائما اللي عندي، الدار دارهم، والناس جداد مرحبا بكم، وكنقول لكم صباحكم مبروك، صباحكم مبروك ومع السلامه، الى فيديو ثاني ان شاء الله.